كل شبر في مصر تلقى واحد مننا يسهر عشاننا ويفضي روحه همه همنا. من منطلق المسؤولية الاجتماعية لوزارة الداخلية، تواصل الوزارة فعاليات مبادرة مأموري أقسام ومراكز الشرطة على مستوى الجمهورية، والتي تأتي في إطار مبادرة كلنا واحد برعاية رئيس الجمهورية، وتهدف إلى توزيع بواد غذائية على المواطنين بالمناطق الأكثر احتياجا بمختلف المحافظات. كل سنة وانتم طيبين، وربنا يخلي الرئيس لنا يا رب. يسهر عشاننا ويفضي روحه همه همنا. عشان طيبين وسيادة الرئيس وطيب، والداخلية كلها طيبة إن شاء الله. في كل شبر في مصر تلقى واحد مننا يسهر عشاننا. ربنا يخليك لنا يا رئيس. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. يا بلادي يا بلادي تعيشي، يا بلادي يا بلادي يا بلادي تعيشي. دوبة تقول النهاردة خبط عليا في البيت وقالوا لي هدينا من سيادة الرئيس. شكرا يا رئيس، كل سنة وانت طيب. ألف شكر لك يا ريسنا، ربنا يفديك والصورة معاك دايما فاكرنا على طول. ألف شكر يا ريس، ألف شكر، ألف شكر، فاكرنا على طول دايما في المناسبات، فربنا يخليه لنا يا رب ويبارك لنا فيه. شكرا لسيادة الرئيس، وشكرا على تعبكم يا فندم، وكل سنة وانتم طيبين بمناسبة عيد الأضحى، وشكرا على تعب رئيس الجمهورية اللي فاكرنا. تحيا مصر، تحيا مصر، كل سنة وانت طيب يا ريس. كل سنة وانت طيب يا ريس، ودايما بصحة وسلامة، ومفرحنا بكل حاجة في محافظة جنة. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تشكر يا ريس. وانت السيسي كل سنة وانت طيب، وطيبين كلكم بخير، وجينا كلها بخير. يا بلادي يا بلادي تعيشي، يا بلادي يا بلادي يا بلادي تعيشي، يا بلادي. أنا بحب الرئيس عبد الفتاح السيسي من يوم ما مشي، لأن الراجل حمانة، حمانة حمى جامد، مش مخلينا عايزين حاجة. كل سنة وانت طيب يا ريس، وعيد علينا سعيد إن شاء الله. كل سنة طيبين. ربنا يخلينا سيادة الريس إنه جايب لنا مبادرة كلنا واحد. كل سنة وانت طيبين، وكل سنة ومصر كلها طيبة وبخير. ربنا يخلينا الرئيس، كل سنة وانتم طيبين، ربنا ما يحرمناش منه. وشكر الرئيس انه بيسأل علينا وبيراعينا وبيراعي الشعب. وبنشكر سيادة الرئيس، وربنا يخليك لنا ويخليك لشعب مصر. في كل خطوة قصاده تبقى مصر الاختيار، وفي عز برد الليل بيحرس لطلوع خليك يا رئيس. مشكرين على الكابتن الدهان الضباط، مش دايما مش ناسين. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر. كل سنة وانت طيب يا رئيس، خليك لينا. كل سنة وانت طيب يا رئيس، وربنا يخليك لينا، وربنا يديك الصحة عليك يا رب. كل سنة وانتم طيبين، وربنا يخلي الرئيس اللي فاكرنا ودخلتكم عليا بالدنيا. تحيا مصر، تحيا مصر، شكرا يا رئيس. ومهما زاد الحمل كان قد التحدي، بطولة دايما وانتصار. يا بلادي يا بلادي تعيشي، يا بلادي.
سنة وانت طيب يا ريس، وادعي عليك الايام بخير، وربنا يخليك لينا ويخليك للغلابة يا رب. فرحنا بالهدايا بتاعت سيادة الرئيس دي، والحمد لله تمام. وانا شكرا لسيادة الرئيس، وكل سنة طيبين. ونشكر الرئيس ان هو برضه يعني انه بيفتكر ناس الغلابة في الغيطان وفي البيوت وفي كل حتة، ان هو ما نسيش اي حد. دعم متواصل تقدمه وزارة الداخلية من خلال مبادراتها الإنسانية والاجتماعية لتخفيف الأعباء عن المواطنين وتوفير مظلة من الحماية الاجتماعية لهم، في إطار حرص الدولة على توفير حياة كريمة للمواطنين. أنا فتحت الباب بخبط، لقيت الضباط جايين بيقولوا لي كل سنة وانت طيبة يا رئيس، جايب لك الهدية دي. كل سنة وانت طيب يا رئيس، وكل سنة بتفتكرنا وباركنا فيك. شكرا لسيادة الرئيس، وشكرا للشعب المصري كله، وشكرا للداخلية. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر.